Salam alaikum shabab, donc Inch'Allah في la vidéo on va voir le cours de la gravitation universelle. En fait غادي نقسموا هاد الفيديو لدو بارتي. La partie الاولى غادي نشوف فيها la loi de Newton. La partie 2 غادي نحاولوا نديروا فيها l'axe 2 اللي هو l'échelle des longueurs. Donc on commence avec l'axe 1 اللي هو la loi de Newton, قانون نيوتن. Alors on va commencer tout d'abord avec le paragraphe 1 اللي هي l'énoncé de la loi de Newton, نص قانون نيوتن. Après, on va voir l'expression de F, l'expression de la force de gravitation universelle, liée à F. Ensuite, on va, voilà, donc on va voir la notion de le poids d'un corps. Déjà, je suis en troisième année collège, وزن جسم. Donc, par la suite, on va voir la variation de l'intensité de la pesanteur avec l'altitude. Et finalement, on va voir la relation entre G0 et GH. Donc, نبداو بالparagraphe 1 اللي هي l'énoncé de la loi de Newton. Donc, نشوفوا la loi de Newton شنو تتقول. Donc, on a les corps matériels s'attirent entre eux à cause de leur masse, de façon que chacun d'eux exerce une force attractive sur l'autre. Alors, très simple, la loi شنو تتقول لي tout simplement أنه les corps matériels s'attirent entre eux à cause de leur masse. يعني les corps matériels الأجسام المادية فهي تتجاذب فيما بينها بسبب كتلتها. Après, et de façon que chacun d'eux exerce une force attractive sur l'autre. يعني بحيث أنه كل جسم تحاول يطبق واحد القوة ديال التجاذب une force attractive على الجسم الآخر. بحالاش بحال البرانسيب ديال باغ اكزومبل بحال البرانسيب ديال دو زيمون. باغ اكزومبل سي اون سيبوز كنا دو زيمون، ليمون هو المغناطيس. هذا مثلا نسميوه ليمون 1 وعندنا ليمون 2 باغ اكزومبل. دونك ليمون 1 دونك شنو تيدير ليمون 1 تيحاول يجذب ليمون 2 ايغالمون ليمون 2 شنو تيدير تيحاول يجذب ليمون 1. نفس البرانسيب بالنسبه للوا دو نيوتن تيقول لي بلي جميع الاجسام الماديه كيف ما كان تيحاولوا ما امكن يعني واحد يجبد الاخر، فتطبق عندي بيناتهم واحد لا فورس ابولي اف ابولي فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل تطبق ما بين دوك الاجسام. اوكي دونك هذا هو لينونسي. باش نفهموا لينونسي مزيان نمشيو ليكسبرسيون ديال اف. دونك بور دونك l'expression de la force de gravitation universelle, tout simplement, باش نعرفوا l'expression ديال F, نقراو la situation suivante. Entre deux corps matériels A et B, de masse MA et MB séparés d'une distance D s'exerce une action mutuelle attractive. Donc نفس الشيء اللي قلنا دابا في الفقرة السابقة. عندي هنا قال لي entre deux corps matériels, عندي le corps matériel A et le corps matériel B, الجسم المادي A والجسم المادي B. De masse MA, هذا عنده واحد la masse MA هي هذه. وهذا الجسم بي اش عنده واحد لا ماس ام بي سيباري دون ديستانس دي، يعني بيناتهم واحد المسافه دي اللي هي او بريم. هذه هي المسافه دي، يعني ما بين لو سونتر ديال لو كور ا اي لو سونتر ديال لو كور بي. سي بون. دونك سيكزيرش اون اكسيون ميتيال اتراكتيف. اكسيون ميتيال يعني الجسم ا تيحاول يجذب الجسم بي والجسم بي ايغالمون تيحاول يجذب الجسم ا، فتنقولوا باللي التكريه عندي entre les deux s'exerce une force de gravitation universelle. دونك فالجسم A قلنا تيحاول يجذب الجسم B، فتتكري عندي واحد لا فورس. هذا الفيكتور هذا هو الفيكتور ديال لا فورس اف ا بي، يعني الفيكتور ديال لا فورس ابليكي par le corps A sur le corps B هي هذه اف ا بي. كيفاش تتقرا لا فورس ابليكي par le corps A sur le corps B. وهذه ايغالمون هذا الفيكتور هو le vecteur de force appliqué par le corps B sur le corps A. Donc باش نقرا انا هذه العباره هذه اف بي ا شنو تندير la force appliquée par le corps B sur le corps A، يعني القوه المطبقه من طرف الجسم B على الجسم A. هذه هي لا سيتوياسيون تو سامبلومون. من بعد غادي نعرف ليكسبرسيون ديال اف. دونك نشوفوا بعدا remarquons que هاد لي دو فورس، هاد لي دو فيكتور دو فورس اف بي ا و اف ا بي، les deux forces FAB عفوا هنا عندي واحد الفيكتور نسيتو، دونك فيكتور وهنا فيكتور. دونك هاد les deux forces FAB et FBA ont la même droite d'action. شنو هي la même droite d'action؟ كنا شفناها في les propriétés d'une force في troisième année collège. دونك la droite d'action، دونك إلا شفنا la droite d'action ديال هاد الفيكتور باغ اكزومبل، la droite d'action هو المستقيم الحامل للمتجهة ببساطة tout simplement.
دونك نشوفوا هاد لا droite d'action ديال هاد الفيكتور هي هادي. دونك هي هادي. en même temps عندنا لا droite d'action ديال هاد الفيكتور الثاني هي هادي. سي بون. دونك إلا لاحظتوا أنه هاد لي دو فورس ils ont اش ils ont la même droite d'action. عندهم نفس الاتجاه ولا نفس المستقيم الحامل. دونك une autre remarque que les deux vecteurs ils ont des sens opposés بطبيعة الحال من حيان متعاكسين. يعني شفتي هاد الفيكتور الفيكتور اف بي ا هو من المنحى ديالو هو من او ل او بريم. اي également اش l'autre côté تلقاو اف ا بي المنحى ديالو لو سونس ديالو هو او بريم او. دونك غادي نلقاو بلي عندهم دو سونس دي سونس اوبوزي يعني منحيان متعاكسان. اي فينالمون يعني الفيكتور اف بي ا و اف ا بي عندهم الميم انتونسيتي. ماشي ما تنقولوش اون فيت الفيكتور لحقاش خصنا واحد الذكر بسيط هو انه هذا اون فورس هادي سي اون انتونسيتي دو فورس وهذا سي اون فورس او بيان فيكتور دو فورس. يعني خصنا نفرقوا ما بين لو سامبول اللي ديال لا فورس اللي تيكون فوق من النسب ولو سامبول ديال لا فورس اللي ما تيكونش فوق من النسب. دونك هادي سي اون انتونسيتي يقدر نلقاها تساوي 4 نيوتن 5 نيوتن اكسيتيرا. هادي سي ان فيكتور دو فورس. داكوغ. دونك en remarquant que FBA ou la force F يعني exercée par le corps B sur le corps A et la force exercée par le corps A sur le corps B ils ont la même intensité. يعني نقدروا نكتبوا mathématiquement que F A B عفوا على الكتابة est égal à l'intensité de la force exercée par le corps B sur le corps A. Donc ils ont la même intensité يعني عندهم نفس الشدة. و également هاد التعبير هذا نقدروا نختزلوه في واحد يعني هاد لي دو فورس ils sont égales à une force une intensité de force notée F. هاد لا فورس هي اش هي لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل. هاد لا فورس هادي هي اش هي لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل يعني هادي هي شدة قوة التجاذب الكوني. هاد اف عندها واحد ليكسبريسيون هاد اف عندها واحد التعبير رياضي يكتب على الشكل التالي. غادي نلقاو بلي هاد اف تكتب على الشكل التالي اف est égal à G fois MA la masse du corps A fois la masse du corps B divisé par D au carré. نعرفوا هاد اف شنو هي اون فيت هي يعني لا فورس دو غرافيتاسيون يونيفرسيل. اليونيتي ديالها الوحده ديالها اون نيوتن لحقاش اون نيوتن لحقاش سي اون فورس. جي هادي سي اون كونستانت يعني اون كونستانت يعني ثابته ما تتغيرش تتساوي دائما. الا شفتي هنا جي ثابته ايتيغال 6,67 fois 10 à la puissance moins 19 en système international. L'unité ديالها هي نيوتن متر كاري divisé par kilogramme carré. Donc MA هي لا ماس ديال لو كور A MB هي لا ماس ديال لو كور B يعني MA هي الكتلة ديال الجسم A و MB هي الكتلة ديال الجسم B. اليونيتي ديالهم هي اش دائما اليونيتي ديال الكتلة ديال لا ماس هي الكيلوغرام. مزيان. اي فينالمون دي قلنا الى رجعنا الفقرة السابقة دي قلنا هي المسافة ما بين الجسم A والجسم B. دي هي ديستونس يعني لا ديستونس كي سيبار لو كور A et لو كور B دائما من السونتر ديال لو كور للسونتر ديال لو كور الاخر ماشي من لا سيرفاس. اوكي دونك غير باش ما يتغلطوش لنا هاد المفاهيم. دونك دي قلنا دي سي لا ديستونس الي اون متر ماشي اون كيلومتر. بزاف ديال التلام تيغلطوا في هاد اليونيتي ديال الوحده ديال المسافه الي اون متر. الكيلومتر هي الوحده يعني المستعمله في الحياه ديالنا اليوميه. اما الوحده العالميه يعني اليونيتي دو سيستيم انترناسيونال هي المتر. اوكي دونك هاد ليكسبرسيون هذا تو سامبلومون خاصنا نحفظوه لحقاش هو باش تنخدمو دائما في لي زيكزيرسيس ولا غادي نلقاو في الامتحانات. جيسبر كو الفقرات السابقه تكون مفهومه. دونك نمشيو دابا للفقره الثالثه اللي هي لو بوا دان كور. لو بوا دان كور وزن الجسم كنا شفناه ديجا في الثالثه اعدادي في troisième année collège. Donc par définition on appelle poids d'un corps la force exercée par la terre sur ce corps. بمعنى لو بوا دان كور وزن الجسم هو القوه المطبقه من طرف الارض على هذا الجسم. غنفهمكم مثلا عندي هذا كتذكير فقط. عندي مثلا واحد الكره مثلا واحد الكره معلقه في واحد
خيط هذا سي ان فيل خيط وهذه كره. دونك نورمالمون الا تقطع هذا الخيط، الا قطعنا هذا الخيط، هذه الكره هذه شنو غادي يطرى ليها؟ هذا هو سطح الارض مثلا. دونك شنو غادي يطرى ليها؟ غادي طيح. دونك شنو اللي تيخلي هذه الكره اون فيت باش طيح؟ هي الجاذبيه. دونك الجاذبيه ولا مصطلح اخر القوه المطبقه من طرف الارض هي اللي تتخلي هذا الجسم هذا يطيح ناحيه الارض، بمعنى تيحاول يجذب هذا الجسم هذا للارض. فهاد القوه ما بقيناش حنا تنقولوا الجاذبيه ولا القوه المطبقه من طرف الارض، ما نو تنقولوا وزن الجسم، يعني لو بوا دان كور. ما تنقولوش باقي الجاذبيه، نو تنقولوا لو بوا دان كور. الوغ لو بوا دان كور بار ديفينيسيون هو اش؟ هو لا فورس اكزيرسي بار لا تير سور سو كور. يعني وزن الجسم هو القوه المطبقه من طرف الارض على هذا الجسم. دونك سيت اون اكسيون ا ديستانس. الله يرضي عليك، ا ديستانس سي كوا اون اكسيون ا ديستانس؟ هي يعني تأثير عن بعد، لأنه قرينا في الثالثة إعدادي تأثيرات التماس وتأثيرات عن بعد. دونك التأثير عن بعد لأنه إلا شتي الأرض ولا وزن الجسم ولا الأرض باش نفهمو تتجذب هذه الكرة هذه بدون، يعني بلا ما تلمسها، بحال الشكل ديال المغناطيس وشي مورسو ديال الفاغ ديال الحديد. Donc c'est une action à distance et elle est dirigée à la verticale du lieu vers le centre de la Terre. Donc دائما المتجهة ديالها فالمنحى ديالها هو يعني من دائما من الاعلى نحو الاسفل، دونك نحو مركز الارض. دونك هاد بي لو بوا دان كور عنده واحد ليكسبرسيون كي ايتيغال كوا بي ايتيغال ام فوا جي. يعني لو بوا دان كور وزن واحد الجسم، مثلا واحد الجسم نسميه اس، مثلا كره ولا عربه ولا الى اخره. دونك بي وزن الجسم ايتيغال ام فوا جي. ام شنو هي؟ ام هي لا ماس. La masse H, toujours il est en kilogrammes. G شنو هي G؟ G هي l'intensité de la pesanteur. كنا شفناها في الثالثة إعدادي، هي يعني شدة الثقالة. elle est en نيوتن بار كيلوغرام. هي راه ماشي ثابتة باش نتفاهموا، يعني ملي تنقول لك ماشي ثابتة هي تعطيوها لكم دائما في التمارين، يا اما تتساوي 9.8 نيوتن بار كيلوغرام، ولا لأنها هي تتعلق، لأن l'intensité de la pesanteur à la surface de la Terre يعني جي على سطح الأرض ماشي هي جي مثلا على سطح القمر. دونك جي تتغير، مي فينالمون راه دائما تتعطى ولا يقولوا لك طريقة باش تحسبها، المهم دائما هي تتعطى. دونك ام قلنا هي لا ماس ديال لو كور ديالنا، بي هو لو بوا ديال هاد لو كور، جي هي l'intensité. دونك قلنا est appelé intensité de la pesanteur, il s'exprime en newton par kilogramme. الوحدات الله يرضي عليكم دائما تعقلوا عليها. Donc voilà pour la notion ديال le poids d'un corps. J'espère انكم تفهموا هاد la partie. Donc on continue. Donc passons à la paragraphe suivante. Donc on a la variation de l'intensité de la pesanteur avec l'altitude. يعني غادي نشوفوا التغير ديال ديك الجي. جي هي l'intensité de la pesanteur. الله يرضي عليكم واحد الملاحظه مهمه، ما تخلطوش ليا ما بين جي l'intensité de la pesanteur et G اللي هي la constante de gravitation universelle. Ça n'a rien à voir. صافي. Donc voilà. تشوف هاد لا باراغراف شنو تقول: l'expression de l'intensité de la force d'attraction universelle exercée par la Terre sur un corps de masse m placé à l'altitude h est F est égal à G fois la masse ديال la Terre fois m la masse ديال le corps الاخر divisé par rt plus h le tout carré. دونك نفهمكم هاد العلاقه تو سامبلومون منين جات. دونك الى ذكرتوا معايا انه العلاقه ديال اف، ليكسبرسيون ديال اف كنا تنكتبوه سو فورم ديال جي فوا ام ديال لو كور نسميه لو كور 1 فوا ام ديال لو كور 2. هادو هي تسميات 1 ولا 2 ا ولا بي، راه يعني لو كور الاولاني مع لو كور الثاني ديفيزي بار دي او كاري، يعني لا ديستانس كي سيبار لو كور 1 و لو كور 2. هاد العلاقه راه هي هادي نفسها. شنو تغير هنايا؟ هاد ليكسبرسيون ديال دي. علاش تغير هاد ليكسبرسيون ديال دي اون فيت؟ علاش؟ لانه قلنا حنايا دي هي المسافه التي يعني التي تربط ما بين الجسم الاول والجسم الثاني. في هذه الحاله عندنا الارض، عندنا لا تيغ هي اش؟ هي الارض تيغ. دونك عندنا لا تيغ هنايا اون فيت، وهنا عندنا لو كور اس، واحد الجسم اس نسميوه اس. دونك هنايا الا شفنا ليكسبرسيون تيبقى هو. دونك عندي
la masse ديال لو كور 1 la masse ديال لو كور 2 لو كور 1 في هذه الحاله هذه هي لا تير داكشي علاش كتبناها ماجيسكول لحقاش الكتله ديال الارض راه كبيره وكبيره بزاف فوا لا ماس ديال لوطخ كور في هذه الحاله هو لو كور اس مزيان دونك جي بقات هي دونك شنو اللي تغير؟ هاد لا ديستونس. هاد لا ديستونس علاش تغيرت؟ علاش؟ لانه ملي قلنا لا ديستونس هي لا ديستونس كي سيبار لو كور 1 اي لو كور 2 هنا عندي الارض دونك لا ديستونس كي سيبار لا تير مع هاد لو كور اس هي هادي نورمال دونك هي هادي دي من هنا حتى لهنا هي هادي دي مزيان وهاد دي نقدروا نكتبوها على واحد الشكل هاد دي المسافه دي هي الشعاع ديال الارض اللي هو ار دي دونك تنكتبوا دي تيغالا اش تيغالا ار دي هي شعاع ديال الارض بلس الا شفتي معايا شعاع ديال الارض زائد هاد المسافه من هنا لهنا دونك نكتبها بلون مغاير باش تبان لكم زائد هاد المسافه من هنا لهنا يعني هاد لا ديستونس دي كامله هي ار تي هي هاد لا ديستونس هادي اللي هو شعاع ديال الارض لو غايون دو لا تير بلس هاد المسافه هادي هاد المسافه هادي شنو غادي نسميها؟ غادي نسميها اش التيتود لالتيتود ولا لا هوتور بمعنى الارتفاع يعني الارتفاع ديال داك الجسم على سطح الارض بشحال بعيد على سطح الارض الارتفاع ديالو 1000 متر 500 متر دونك سا ديبون صافي دونك داكشي علاش عندنا هاد اش هي هادي اللي تزادت عندنا هنايا دونك اش ما هي الا اش هي لا هوتور ولا لالتيتود يعني الارتفاع ديال داك الجسم عن سطح الارض داكشي علاش فقط عوضنا هاد ليكسبرسيون فهاد لا غولاسيون هادي وشنو اللي خرج لنا اف est égal à g fois la masse ديال لا تير fois m divisé par rt plus h tout carré tout simple donc très simple l'expression donc نمروا نشوفوا دابا لا غولاسيون ولا لا فارياسيون دو لانتونسيتي دو لا بيزونتور افيك لالتيتود لحقاش حنا مازال ما يعني ما وصلناش للهدف ديالنا من الباراغراف دونك باقي حنا في لا ميم باراغراف on considère que P est égal à F donc P le poids d'un corps s'écrit toujours M fois G علاش درنا هاد اش غادي نفهمكم علاش درنا هاد اش دونك الا شفتوا ليكسبرسيون ديال P هو هذا P est égal à M fois G علاش درنا في هاد الحاله اش تو سامبلومون علاش لانه تنعتبروا انه الجسم في هذه الحاله على ارتفاع معين من سطح الارض يعني داكشي علاش تنديروا هذا اش بمعنى اوتور ولا التيتود بمعنى الجسم ديالنا لو كور il est situé à un h différent de 0 مزيان et on a f l'expression de f est égale à g fois la masse ديال la terre fois m divisé par r terre plus h tout carré donc on considère que le poids d'un corps est égal à la force de gravitation universelle بمعنى هاد p est égal à f شنو غادي نديرو donc on a p est égal à f نعوضو P بالقيمة ديالها P شحال تتساوي M فوا G H تيغال عندي F شحال تتساوي G دونك G فوا la masse terre fois la masse de l'autre corps divisé par RT plus H le tout au carré c'est bien دونك الا لاحظتي انه عندي هنايا لا ماس دو نوتر كور يعني الكتله ديال الجسم ديالنا وهنا عندنا نفس الكتله ديال الجسم اللي عندنا في لا سيتوياسيون دونك عندي لا ميم لو ميم سامبول ولا لا ميم فالور معاوده عندي يعني في الناحيه ديال اليسار والناحيه ديال اليمين ديال المتساويه دونك ماتيماتيكمون نقدر نختزل تو سامبلومون شنو غادي يبقى عندي ليكسبرسيون ديال اش excuse donc غادي يبقى عندي l'expression ديال h ديال جي اش عفوا جي اش تيغال كوا تيغال جي فوا شنو غيبقى عندي هنا غادي تبقى عندي لا ماس دو لا تير ديفيزي بار ار تي بلس h لو تو كاري شنو درنا هنا اختزلنا ام بلا ماس دونك بقى لنا هذا هو ليكسبرسيون ديال جي اش يعني لانتونسيتي دو لا بيزونتور شده الثقاله على ارتفاع معين من سطح الارض جي اش هذا التعبير خصني نعقل عليه مزيان لانه غادي نحتاجو مزيان دونك هنايا تو سامبلومون هنايا ليكسبرسيون دو جي دو لانتونسيتي دو لا بيزونتور على ارتفاع اش معين
يعني différent de 0 يعني هنايا h est différent de 0 اللي تنقول لك h différent de 0 يعني عندي هنايا الارض وعندي الجسم في واحد الارتفاع معين يعني ما كاينش على سطح الارض كون كان على سطح الارض غادي تكون عندي هاد h الارتفاع ديالو من سطح الارض غادي يكون تيساوي صفر دونك هنا في هذه الحاله هذا التعبير ديال G l'intensité de l'apesanteur à une altitude h différente de 0 supposons que مثلا supposons que عندي نشوفوا l'expression ديال هاد G à la surface de la terre يعني ملي تكون عندي h est égal à 0 نشوفوا l'expression ديال G شحال تيساوي donc on a GH est égal à quoi est égal à G fois la masse de la terre divisé par RT plus H le tout au carré ملي تكون عندنا h تيغال ا 0 شنو غادي يعطينا هاد ليكسبرسيون يعني نعوضو h بزيرو غادي يولي عندنا جي شحال تيساوي عندنا هنا جي h دونك h عطينا القيمه صفر دونك غادي نديرو جي زيرو غادي تولي عندنا جي زيرو شحال تتساوي جي فوا لا ماس دو لا تير divisé par RT à la puissance 2 علاش RT à la puissance 2 لحقاش هاد h عطينا القيمه صفر دونك ليكسبرسيون ديال جي زيرو غادي يولي عندنا هو هذا دونك جي زيرو est égal à G fois la masse de la terre divisé par RT au carré دونك هذا شنو هي جي زيرو هي l'intensité de l'apesanteur à la surface de la terre يعني شدة الثقل على سطح الأرض ولا l'intensité de l'apesanteur à H est égal à 0 دونك نتمنى انكم فهمتوا هاد الغولاسيون هادي منين جات جي زيرو نعقل على جي زيرو شحال تتساوي جي زيرو تيغال جي فوا ام تي سور ار تي او كاري ونعقل على لا غولاسيون ديال جي لانتونسيتي دو لابيزونتور à une altitude différente de 0 donc GH est égal à G fois MT sur RT plus H tout carré donc من بعد ما تعرفنا على l'expression ديال GH و l'expression ديال G0 نشوفوا دابا لا غولاسيون entre eux يعني العلاقه ما بين GH و G0 alors tout simplement pour déterminer la relation entre GH et G0 تنديروا هاد la division ديال GH sur G0 تبع معايا GH sur G0 شحال تتساوي donc GH l'expression ديالها هي G fois la masse de la Terre divisé par RT plus H le tout au carré divisé par G0 شحال تتساوي G0 هو التعبير ديالها G fois la masse de la Terre MT divisé par RT le tout carré مزيان دونك هنايا c'est une relation mathématique تنطبق فيها عفوا دونك هنا تنطبق قاعده ديال الرياضيات دونك تنضرب فاش في المقلوب دونك شحال تتساوي كندي هاد العدد نضربو في المقلوب ديال هاد العدد تو سامبلومون وغادي يخرج عندي جي فوا لا ماس دو لا تير divisé par RT plus H le tout carré fois H l'inverse ديال هاد العدد هذا دونك l'inverse هو H و RT المقلوب ديال العدد RT carré divisé par G fois MT دونك إلا لاحظتي عندي نفس العدد في المقام وفي البسط دونك تنسامبليفي بيه G مع MT تبع معايا دونك شنو غادي يبقى عندي GH sur G0 شحال تتساوي شوف معايا بقى عندي RT au carré الفوق ها هي RT au carré divisé par RT plus H le tout au carré مازال ما كملناش غادي نعزلو هاد جي اش تو سامبلومون تبع معايا باش تفهم دونك نديرها جوستومون هنايا شنو تعطيني هاد لا غولاسيون دونك نخرج ليكسبرسيون ديال جي اش اون فونكسيون دو جي زيرو
عندي جي اش، عندي جي زيرو في الكسر. دونك اش غندير؟ غادي نحولها الجهه الاخرى ديال المتساويه. دونك عندي القسمه تتولي ضرب، دونك غادي تولي جي زيرو فوا اش فوا ار تي à la puissance 2 divisé par rt plus h à la puissance 2. دونك هذه هي العلاقه اللي تتربط جي اش مع جي زيرو. La relation entre GH et G0, tout simplement à retenir. Donc tout simplement باش تبان لكم هاد الريلاسيون هي هادي. donc GH est égal à G0 fois RT à la puissance 2 divisé par RT plus H à la puissance 2. Avec GH شنو هي GH؟ هي l'intensité de la pesanteur à l'altitude H، يعني في واحد الارتفاع معين، شدة الثقالة في واحد الارتفاع معين. دونك يقدر تكون على سطح القمر في واحد الارتفاع ديال 1000 متر على سطح الأرض، عند سطح الأرض. Donc G avec H différent de 0. هنا G0 c'est l'intensité de la pesanteur à la surface de la Terre، يعني على سطح الأرض ملي تتكون عندي H est égal à 0. دونك باش نفهمو GH و G0 عاوتاني، دونك تذكير عندي الأرض إلا كان الجسم، دونك GH ملي تتكون عندي الجسم في واحد الارتفاع معين من سطح الأرض. دونك H هنايا هي هادي différent de 0. اش هي هذه المسافه ما بين هذا الجسم وسطح الارض. ميم اللي تيكون عندي الجسم على سطح الارض، دونك هنايا لانتونسيتي دو لا بيزونتور اللي عندي هي جي زيرو، يعني على سطح الارض. دونك هذه المسافه هذه اش تيغالا زيرو في هذه الحاله. دونك نتمنى ان هذه الفقره تكون مفهومه. ان شاء الله في لا بارتي 2 ديال الدرس غادي نديرو لاشيل دي لونغور. سي اون بارتي تري فاسيل، يعني ما فيهاش بزاف ديال التعقيدات. نتمنى انه هذا الدرس يكون مفهوم ولا فيديو ما تكونش طويله بزاف. الا عندكم شي تفسيرات ولا شي اسئله خليوها ليا في اسفل ديال الفيديو في لي كومونتير، ان شاء الله الا تيسر ليا دابا نجاوب عليها. دونك السلام عليكم.